فضائح بالجملة لعائلة بايدن. 450 جيجا من البيانات على كمبيوتر محمول قد تكشف الكثير وتسبب الألم لبايدن وعائلته. فذلك الجهاز يعود لابنه هانتر بايدن الذي تلاحقه الفضائح باستمرار، واليوم يدخل الميدان كشريك في الحرب الأوكرانية. فمن هو هانتر بايدن؟ وما هي علاقاته المشبوهة؟ ولماذا أعيد للواجهة مع انطلاق الحرب في أوكرانيا؟ روبرت هانتر بايدن آخر من تبقى من أبناء الرئيس الأمريكي جو بايدن، والرجل الذي يقال بأنه ب7 أرواح، فقد نجا من موت محتم في حادث فظيع تعرضت له العائلة قبل سنوات. ولد هانتر عام 1970 بولاية ديلاوير الأمريكية. بعد عامين من ولادته نجا بايدن الصغير من حادث التحطم، إذ اصطدمت سيارة والدته بجرار زراعي ما أدى لوفاتها على الفور. لكن هانتر تعرض لجروح بالجمجمة ونجا هو وشقيقه الأكبر بعد ذلك. وعلى خطى والده درس هانتر بأكاديمية أرشمير في كليمنت بولاية ديلاوير. ومن المثير أن هانتر كان قد عمل كمتطوع في كنيسة متشددة بولاية أوريغون، وهناك التقى بكاثلين بول التي تزوجها عام 1993. بعد ذلك درس في أحد أرقى الجامعات الأمريكية، وهي جامعة بيل في كلية الحقوق، ليتخرج منها عام 1996 ويتحول إلى رجل القانون في عائلة بايدن. كل تلك المعلومات هي عادية في حياة هانتر بايدن الذي أثار الجدل وسبب الصداع لوالده، فقد كان مدمن سابق على المخدرات واتهم بالعديد من القضايا التي شغلت بال بايدن، وفي ذات الوقت شكلت نقطة قوة لمنافسه ترامب خلال الانتخابات الأمريكية. ولتلك القضايا والتهم قصة مثيرة للغاية بدأت في أبريل من عام 2019، وذلك عندما قرر هانتر وضع جهازه المحمول في مركز للصيانة. لكن المعلومات التي فيه وصلت للمحامي الشخصي لدونالد ترامب، ومن ثم صدرتها وكالة التحقيقات الفيدرالية FBI. سبقت تلك التسريبات تحقيقات موسعة حول ضرائب هانتر بايدن ونشاطاته المالية والتجارية خارج الحدود، والتي اتسعت بدورها مع وصول التسريبات للFBI. لكن تلك التحقيقات أوقفت خلال الانتخابات الرئاسية، وذلك كي لا تؤثر على النتائج النهائية، خصوصا بعد إعلان هانتر في ديسمبر من عام 2020 بأنه علم لأول مرة بشأن تلك التحقيقات. كما نجح دونالد ترامب باستغلالها خلال الحملة، إذ روج لها خلال إحدى المناظرات بينه وبين بايدن، وفجر قنبلة بشأن إدمان هانتر على المخدرات والكحول، وهو السبب الذي أدى لطرده من الجيش الأمريكي. كل ذلك كان حكاية قد مضت ولم تفتح من جديد، خصوصا مع نجاح والده بالانتخابات الأمريكية. لكن تفصيل في مسيرة هانتر يستمر بتفجير الصداع لبايدن. ففي عام 2015 كان هانتر مديرا في شركة بورسيما للطاقة، وهي شركة أوكرانية مقرها أيضا في أوكرانيا. ومن ضمن التسريبات وجدت رسالة مثيرة وصلت من مستشار في الشركة يشكر فيها هانتر على ترتيبه لقاء له مع بايدن، وذلك عندما كان يشغل منصب نائب الرئيس خلال فترة حكم باراك أوباما. علاقة هانتر بأوكرانيا دفعت ترامب لتحذير الرئيس الأوكراني منها، وذلك بعد ورود معلومات عن تلقيه مبالغ طائلة مقابل تقديم خدمات من إدارة أوباما لرجال أعمال أوكران. كما أظهرت التسريبات تلقي هانتر مبلغ 10 مليون دولار سنويا، وذلك من ملياردير صيني سبق له أن زار الولايات المتحدة، والمبلغ كان مقابل لقاءات مع شخصيات معينة كان هانتر يؤمنها للملياردير. وعلى الرغم من كون كل تلك التسريبات باتت من الماضي، وقد يعتقد البعض أن هانتر بريء من كل التهم ويعيش حياته طبيعيا، لكن اسمه عاد للواجهة من جديد بعد الحرب الأوكرانية الروسية، وهذه المرة بتهمة أكبر من كل تلك التهم بكثير. فقد قالت روسيا أن هانتر مول وساعد في تطوير مختبرات للأسلحة البيولوجية في أوكرانيا، وذلك منذ حقبة أوباما
وحتى بعد وصول والده للحكم. صحيفة ديلي ميل البريطانية من جهة أخرى قالت أنها توصلت لمعلومات يمكن أن تؤكد الرواية الروسية بعض الشيء، ما يعني اطلاع هانتر في تمويل تلك المختبرات، فيما تصف صحف غربية هانتر بايدن بالطرف الأكبر ضمن الحرب الصامتة في الصراع الروسي الأوكراني، واليد التي تمول العديد من المشاريع، كما يلاحقه اليوم كابوس مرعب. فالرجل الذي حصل على نسخة من القرص الصلب لحاسوب هانتر وهو جاك ماكسي، المذيع السابق ببودكاست وورد روم، قام بتوزيع نسخ منه لعدة أشخاص منهم أعضاء في الكونغرس الأمريكي، كما أرسل نسخة إلى صحيفة ديلي ميل البريطانية ونسختين مشابهة لكل من واشنطن بوست ونيويورك تايمز الأمريكيتين. ماكسي هرب إلى سويسرا خوفا من ملاحقة إدارة بايدن له، وأكد أنه عثر على 450 جيجا من المواد المحذوفة تضم في طياتها 80,000 صورة وفيديو، ومعها أكثر من 120,000 رسالة بريد إلكتروني. وقال قبل مدة قصيرة أنه ينوي نشرها على الإنترنت خلال أسابيع، ليتحول ذلك الحاسوب إلى حاسوب الجحيم لبايدن ونجله. ففي حال نشر كل المعلومات سيكون هانتر أمام المحكمة مع مئات الأدلة التي تورطه دون هروب. تلاحق هانتر قضايا قديمة جديدة، ويستمر الجدل حول اسمه في أروقة السياسة والتجارة. فإلى أين سيصل في النهاية؟ وماذا سيكون مصيره أمام المحاكم الأمريكية في حال رحيل والده؟